يا مساء الفل، عاملين ايه؟ وحشني كتير. مبدئيا بغض النظر عن البركشة اللي انتوا شايفينها دي، بس احنا هنرتب ده مع بعض النهارده. وقبل ما نبدأ في فيديو النهارده حابة احكي لكم موقف حصل كان السبب في اني اقوم واصور لكم الفيديو ده. من 3 أسابيع كده ماما كانت عندي زيارة، ومتعودة حبيبة قلبي قبل ما تمشي تنضف لي الشقة كده وأنا في الشغل. والمرة دي نضفت الشقة كلها كده من القلب، تنظيفة عميقة في أقل تقريبا من ساعتين. وأنا بشكرها كالعادة إنها تعبت نفسها، قالت لي بالحرف ده نفس الوقت اللي باخده علشان أنضف أوضة واحدة بس عندي. وقفت عند جملة ماما لأنها على قد ما بسطتني قوي كمان خلتني أفتكر نفسي زمان لما كنت باخد يوم كامل في إن أنا أنضف أوضتين بس، وهي نفس الشقة ونفس المكان ونفس كل حاجة. بس كل ده خلاص الحمد لله ما عادش موجود. والسر في النظام اللي انا ماشي عليه بقالي سنين، واللي بيخليني حقيقه اسيطر على البيت وفي 15 دقيقه بس كل يوم. والنهارده هشارك معاكم عملي في الفيديو انا بعمل ايه بالظبط كل يوم في ال 15 دقيقه. بس قبل ما نبدا عايزه افكركم ان الاسبوع اللي فات اتكلمنا عن روشته الكفايه وازاي نحدد احتياجاتنا الحقيقيه. يا رب تكونوا بدأتوا تطبقوا فلتر الكفاية على جزء من ممتلكاتكم، وشفتوا قد ايه ان الخطوات الصغيرة دي بتفرق جدا. لو ما سمعتيش الفيديو هسيب لك اللينك بتاعه في اول كومنت مثبت تحت. كمان حابة افكركم باللايك والشير والاشتراك في القناة، لان حقيقي دي اكتر حاجة بتديني طاقة في اني اكمل تصوير للفيديوهات. نرجع بقى لروشتتنا النهارده اللي هتلمس وتر حساس عند كل ام وكل ست بيت، كل واحده بتحاول توازن بين مليون حاجه في يومها. هنتكلم عن روشتة ال 15 دقيقة وازاي نقدر نحافظ على بيتنا مرتب ونضيف بشكل عام وبأقل مجهود ممكن. طبعا كتير منكم هيسمعني ويقول دلوقتي في نفسه هل فعلا ممكن البيت يفضل شكله مقبول من غير ما نقضي ساعات كل يوم في التنظيف والترتيب؟ الإجابة هي طبعا ممكن، بس الموضوع محتاج شوية نظام وشوية تغيير في طريقة تفكيرنا، وده لأن كتير مننا بيقع في فخ يا إما كل حاجة يا إما ولا حاجة. يعني يا اما البيت يبقى متلمع ومنظم على الشعره، يا اما نسيبه لحد ما يوصل لمرحله صعبه قوي من الكركبه وعدم النظافه، واللي بتخلينا فعلا بنحس بالاحباط واليأس ونبقى مش عارفين وقتها نبدا منين. والحقيقه انا اخدت فتره كبيره قوي كنت بعمل كده، كنت بستنى لحد ما البيت يتكركب جدا ويتوسخ قوي وبعدين بخصص يوم، واللي غالبا بيكون يوم الاجازه الوحيد ليا، علشان اعمل حمله تنظيف شامله كده للبيت. اللي بعدها حرفيا ببقى تعبانه جدا ومرهقه جدا جدا، وفي نفس الوقت بحس ان انا ضيعت يوم اجازتي كله في التنظيف وما عملتش اي حاجه تانية. وبسبب كده حقيقي كنت بكره فكره التنظيف لحد ما اكتشفت قوه العادات الصغيره المستمره. وفكره روشتتنا النهارده قائمه على مبدا بسيط جدا، وهو اننا بنعمل اعاده ضبط سريعه كده للبيت وفي 15 دقيقه بس. بنركز فيها على المهام الأساسية اللي بتخلي البيت يبان مترتب ونضيف بشكل عام. مش هتكلم هنا عن التنظيف العميق ولا مسح أرضيات كل يوم ولا غسيل سجاد ولا الكلام ده، لا. أنا بتكلم على الحاجات الصغيرة اللي بتفرق في الشكل العام للبيت. طيب إيه هي بقى المهام دي؟ مبدئيا لازم نبقى متفقين إن المهام دي بتختلف شوية من بيت للتاني ومن شخص للتاني، بس في شوية أساسيات غالبا بتكون مشتركة بينا، ودي اللي هنتكلم فيها النهاردة. اولا ترتيب الاسطح المرئيه زي السفره كده، لانها اكتر حاجه بتدي احساس بالكركبه او بالنظام. في ال 15 دقيقه بتوعنا هنعمل مسح سريع للاسطح اللي بنشوفها اول ما ندخل البيت، او حتى اول ما ندخل الاوض، زي مثلا ترابيزه السفره، البوفيه، كورنر القهوه لو موجود هنشيل من عليهم اي حاجه، اطباق، اكواب، ورق، ونمسحها مسحه سريعه. وكذلك رخامة المطبخ هنفضيها من أي حاجة مش في مكانها ونمسحها بسرعة. وكمان حوض الحمام ده أساسي هنغسله بسرعة وهنمسح المراية لو محتاج. بالنسبة للغرف الكومودينو أو التسريحة مثلا هنرجع كل حاجة مكانها بسرعة.
وهكذا لو عندكم أي أسطح كتيرة متشافة في البيت. أنا بس ذكرت شوية أمثلة تساعدكم إن انتوا تكتشفوا البيت بتاعكم. الأسطح الفاضية والنظيفة بتدي إيحاء فوري بالنظام والراحة. ثانيا بقى إعادة الأشياء لمكانها. وإحنا بنتحرك في البيت في ال15 دقيقة دي بنلم أي حاجة مش في مكانها وبنرجعها مكانها بسرعة. الريموت كنترول على الترابيزة، الكتب أو المجلات على الرف بتاعها، الأحذية في الجزامة، الهدوم اللي محتاجة غسيل في سبت الغسيل، ألعاب الولاد في الصندوق بتاعها. ممكن نخلي دي مهمتهم هم لو سنهم يسمح. مجرد اننا نرجع كل حاجه لمكانها بتفرق جدا في الشكل العام. ثالثا مهمه واحده سريعه. بنختار مهمه واحده بس بتاخد دقيقتين 3 نعملها كل يوم بالتبادل. يعني يوم هنكنس فيه الارض، يوم هنغير الملايات، يوم تلميع سريع للارض بالموب، يوم همسح فيه الاجهزه، يوم هلمع فيه المرايات، وهكذا بقى. ما ننساش مهمه واحده بس بالتبادل كل يوم. ما نحاولش نعمل كل حاجه في نفس اليوم علشان ما نتعبش ونرهق ونكسل اننا نعمل 15 دقيقه كل يوم. طيب 15 دقيقه بس، هل ده كفايه فعلا؟ ممكن تحسوا في البدايه انها مده قليله قوي، لكن قبل ما تحكموا عايزاكم تجربوا، واوعدكم بجد انكم هتتفاجئوا بالنتيجه. والسر هنا الحقيقه في التركيز والاستمراريه. طيب ازاي نطبق روشته ال 15 دقيقه دي بفاعليه؟ اولا حددوا وقت ثابت. اختاروا وقت معين في اليوم يكون مناسب ليكم. ممكن تكون اول ما تصحوا الصبح، او اول ما ترجعوا من الشغل، او قبل ما تناموا بالليل، الوقت اللي يناسبكم. وده علشان زي ما اتعلمنا مع بعض في فيديوهاتنا قبل كده، لما بتكون عادة في وقت ثابت بتبقى اسهل في الالتزام بيها. ثانيا استخدموا تايمر. اظبطوا الموبايل او اي منبه عندكم على 15 دقيقة بالظبط. ده بيساعدكم تركزوا وما تسرحوش، وكمان بيخلي المهمة اللي هتعملوها ليها نهاية واضحة وكمان ملموسة. ممكن تشغلوا أي ميوزك أو أي شعائر دينية اللي يريحكم. أنا شخصيا بحب أسمع تراتيل دينية، وبعض الأوقات بحب أسمع بودكاست، بس ببقى محددة أنا هسمع إيه بالظبط علشان ما أضيعش ال 15 دقيقة وأنا بختار أنا هسمع إيه. ده بيدينا شوية طاقة كده وبار، وبيخلي الوقت يعدي أسرع والمهمة اللي بنعملها تبقى ممتعة أكتر. ثالثا ابدأوا بالمكان الأهم. لو ما عندكمش في يومكم غير ال 15 دقيقة دي، ابدأوا بالمنطقة اللي بتضايقكم أو اللي بتأثر على مودكم أكتر، وغالبا بتكون الصالة أو المطبخ عندنا كلنا. رابعا اتبعوا مبدأ المس الحاجة مرة واحدة. حاولوا تطبقوا المبدأ ده خلال اليوم كله، مش بس في ال 15 دقيقة. يعني لو خلعتوا الجاكيت علقوه في مكانه على طول بدل ما ترموه على الكرسي. لو شربتوا في كوبايه حطوها في الحوض او في غساله الاطباق على طول. ده بيسهل مهمه ال 15 دقيقه جدا علينا. خامسا اشركي افراد اسرتك معاكي. لو عندك اولاد سنهم يسمح او زوج متعاون او ماما او اختك، ممكن تخلوا ال 15 دقيقه دي مهمه عائليه، كل واحد ياخد جزء من البيت او مهمه معينه، كل واحد على حسب سنه. ده بيعلم الولاد المسؤولية وكمان بيخفف العبء عليكم جدا. سادسا والأهم، لا للسعي للمثالية. الهدف مش إن البيت يبقى مثالي في 15 دقيقة. الهدف هو إننا نحس بالتقدم والإنجاز اللي بنعمله كل يوم، وكمان نحافظ على مستوى مقبول من النظام. لذلك لو ما لحقتوش تخلصوا كل حاجة في 15 دقيقة مش مشكلة خالص. كفاية اللي عملتوه وبكرة يوم جديد. بصوا أنا عارفة إن في أيام بنبقى مرهقين جدا ومش قادرين نعمل أي حاجة. في الأيام دي ممكن نختصر ال15 دقيقة ل5 دقايق بس، نعمل فيهم أهم المهم، زي إننا نفضي حوض المطبخ مثلا. 5 دقايق بس صدقوني أفضل من لا شيء، والهدف منها إننا نحافظ على الاستمرارية للعادة دي. الفكرة كلها اننا بنحول التنظيف من مهمة ضخمة ومرهقة بنعملها كل فترة لعادات صغيرة وبسيطة ومستمرة بنعملها كل يوم. ده بيخلي الموضوع اسهل بكتير على المدى الطويل، وبيخلي بيوتنا مكان مريح اكتر لينا ولعيلتنا. جربوا رشدة ال15 دقيقة لمدة أسبوع واحد بس، وشوفوا الفرق بنفسكم. هتلاقوا إن البيت بقى أسهل في السيطرة عليه، وإنكم بقيتوا بتحسوا براحة أكبر وإنجاز أكتر بأقل مجهود ممكن. لذلك تحدي الأسبوع ده هو تطبيق روشتة ال15 دقيقة لمدة 5 أيام على الأقل من أيام الأسبوع. حددوا وقتكم واختاروا 15 دقيقة ثابتة في اليوم.
اظبطوا التايمر على 15 دقيقة والتزموا بالوقت. ركزوا على الأساسيات، هنرتب الأسطح، هنرجع كل حاجة لمكانها وهكذا. زائد مهمة واحدة سريعة زي ما شرحنا في أول الفيديو، ما تنسوش تشاركوا تجاربكم معانا وتكتبوا لنا في التعليقات أو على جروب الفيسبوك هل قدرتوا تلتزموا بال15 دقيقة كل يوم، وإيه أكتر حاجة فرقت معاكم، وأصلا هل حسيتوا إنها فرقت معاكم ولا لأ. حقيقي متحمسة جدا أسمع عن تجاربكم وتشجيعكم لبعض، وأتمنى تكون روشتة ال15 دقيقة أداة عملية ومفيدة ليكم في رحلتكم نحو بيت بسيط ومنظم. وافتكروا دايما إن النظام مش هدف في حد ذاته، النظام وسيلة علشان نوفر وقت ومجهود وطاقة نستمتع بيهم في حياتنا بشكل أفضل. لو عجبتكم الحلقة واستفدتوا منها ما تنسوش اللايك والشير علشان الفايدة توصل لأكبر عدد من الناس، واشتركوا في القناة لو لسه مشتركتوش علشان تتابعوا معانا كل جديد في البيت البسيط ورشدة النظام. واشوفكم الاسبوع الجاي برشدة جديدة ومفيدة. باي باي.